عليكم. من المخالفات الغريبة اللي رصدناها اليوم ضمن قاطع مرور داقوق هاي المخالفة المعروضة أمام حضراتكم. يعني سيارة دا تمشي، والسيارة هي جاية من بغداد، حسب قول السائق متوجهة من بغداد إلى السليمانية. بعد منين جيتوا؟ بالضبط، احنا منين صعدت الولد بهالصورة هاي؟ صعدناه من تقريبا مسافة هنا. من الدوز منين؟ تقريبا. ايه. على العموم انتم جايين من بغداد، انت من وصلت يمي الولد قاعد بهالشكل هاي، صح لو لا؟ اولا هي مخالفة قانونيه، ثانيا هي فد شغله مو حضاريه، يعني هذا اللي مقعده هنا هذا بشر، انسان، لربما يتعرض الى حاله اختناق، لربما يصير حادث، سيارة تضربه من وراء، يعني ذاك الوقت شنو راح يكون ردك انت؟ زين، انت تعرف انه العادم مال السيارة اللي يطلع هسه حاليا راح ينتقل الى صندوق وراح يسبب له تسمم ويختنق ويموت، يعني انت ما خايف عليه؟ هاي الوضعيه. قوم ابني، قوم وليدي، قوم وليدي. هاي الحالة مرفوضة اخويا، مرفوضة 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 اجتماعيا وقانونيا وانسانيا. يعني انت هذا شو يصير من عندك؟ ابني. ابنك. إن عندنا توجيهات من السيد مدير المرور العام المحترم انه نكون بالجانب الانساني اكثر ما نكون ويا جانب القانون. الله يحفظك. يعني هاي الحالة والله العظيم ما اعرف، يعني عجزت، يعني شلون اوصف لك هاي الحاله، ما دا اعرف. زين، انت ما تخاف عليه يا اخويا؟ سد الصندوق ابويا وروح اقعد بالسياره. بس اترجاكم مرة ثانيه، يعني هيك شغلات ابتعدوا عنها.